الحمد لله، اول شيء انا جد سعيد بالتتويج ديالي بالميداليه الثانية على التوالي في الالعاب الاولمبية من بعد طوكيو. فكان عندي التحدي هو انني نفوز ببطولتي العالم اللي كانوا في يوجين وفي بودابست، وكان الهدف الاكبر بالنسبة لي هو الفوز بميداليه ذهبية في باريس. فالحمد لله تأتت ليا، الحمد لله. خدمت، وجدت، سعيت بما فيه الكفايه. ما كانش عندي هذه السنة سهله. انت بالذات درتي معايا شحال من موعد باش انك تاخذ تصريح، تاخذ روبورتاج، فكنت كان نعتذر لك بسبب الاصابة اللي كانت عندي هذه السنة هذه، ما كانتش بالنسبة لي سهله. فالحمد لله استطعت انني نتجاوز الاصابة ديالي بالناس اللي معايا، بالناس اللي ساعدوني. كنقول شكرا لكل شيء، شكرا لجميع الملكية المغربية لالعاب القوى، شكرا سيدنا على الدعم ديالو، على الرسائل اللي تلقيتها منه من قبل. فالحمد لله بهذيك الرسائل. الف الف مبروك لسفيان، الف مبروك لسفيان البقالي، ومبروك لجميع المغاربه. الصراحة يستاهل، راجل ونص، هادو هما الرجال. تحياتي لخاي سفيان وتستاهل، اللهم يسر ولا تعسر يا رب. تحياتي، الصراحة فرحتينا كما فرحتينا، الله يفرحك، دخلتي واحد الفرحة كبيرة لقلوب المغاربه. تحياتي لك بزاف وتحياتي لاي مغربي كيدير المجهود ديالو باش يفرح المغاربه. السلام عليكم.